حلم كتير من الناس ان هم يعيشوا في جزيرة كده جوه البحر، وعشان كده لما بتسمع كلمة جزيرة الكلمة لوحدها بتكون كفيلة تغير نفسيتك. رحلتنا هتكون في جزيرة وفي الشارع اللي اسمه الجزيرة. تعالوا نتمشى مع بعض في الزمالك. فلو كنت جديد في القناة اعمل سبسكرايب وفعل زر الجرس عشان يجيلك جديد جولاتنا ورحلاتنا اول باول. ويلا بينا بسرعة نبدأ جولتنا ورحلتنا النهاردة. هنبدأ رحلتنا النهاردة من الإشارة وإحنا موجودين في شارع التحرير، وقدامنا ميدان الأوبرا اللي موجود فيه تمثال الزعيم سعد زغلول، وقدامنا كمان كوبري قصر النيل العريق، وعلى يميننا حديقة الحرية، وعلى شمالنا سبب تسمية الميدان هنا بميدان الأوبرا وهي دار الأوبرا المصرية الجديدة، لأن في ميدان تاني باسم الأوبرا قريب كده من ميدان العتبة وكان برضه سبب تسميته بالأوبرا، ولكن كانت دار الأوبرا القديمة. على شمالنا شارع محمود مختار والشارع اللي بيدخلنا على النادي الأهلي المصري، والشارع اللي على يميننا منتزه الجيزة هو اللي بيودينا لفندق سوفوتيل الجزيرة. احنا هنتحرك مباشرة اهو من الاشارة وبنلف جوه ميدان الاوبرا، وقدامنا اسدين كوبري قصر النيل المشهورين جدا، وهنلف وهنبدأ مباشرة في مسار حلقتنا النهاردة وهو شارع الجزيرة او شارع سراي الجزيرة، في جزيرة من اجمل جزر مصر ومن اشهر احياء ومناطق مصر وهي جزيرة الزمالك. بالفعل هندخل مباشرة اهو الشارع اللي مليان معالم ملهاش حصر، ومباشرة كده على شمالنا فندق نوفوتيل البرج، وعلى يميننا جنينة رايقة كده ومتخططة بشكل مميز وجميلة وهادية وموقعها خرافي، وهي حديقة الأندلس واللي اتعملت سنة 1935. حي الزمالك اللي احنا فيه طبعا مش محتاجة أقول إنه من أرقى أحياء القاهرة، سكن ومازال بيسكن فيه شخصيات عامة وبارزة في المجتمع. حي كان شاهد على كتير من الأحداث المهمة اللي مرت على مصر على مر العصور. على شمالنا دلوقتي شارع الأندلس واللي برضه بيدخلنا على النادي الأهلي، وعلى يميننا شارع الخليج واللي مليان بالمراكب والسفن النيلية المميزة جدا. بعديه على طول على يميننا استوديو الجيب واللي ليه تاريخ طويل في تصوير عدد ضخم من المسلسلات الدرامية. المطلع اللي على يميننا ده هو مطلع كوبري 6 أكتوبر، وعلى شمالنا دلوقتي شارع البرج الشهير هنا في جزيرة الزمالك واللي موجود فيه برج الجزيرة أو برج القاهرة الرائع، المعلم اللي أتمنى إننا كلنا نزوره ونستمتع برؤية بانورامية كبيرة جدا للقاهرة من فوق برج الجزيرة. الله الله على سحرها، بلد العز الأصيلة الغالية عمرها. كوبري 6 أكتوبر لو طلعنا من الجزء ده هنروح على اتجاه التحرير ووسط البلد، ولو كملناه في الاتجاه ده هنوصل لرمسيس وبعدين صلاح سالم وطريق النصر. زي ما احنا مكملين طريقنا في عمق جزيرة الزمالك وفي شارع من أجمل شوارع مصر وشارع الجزيرة، وبنشوف عدد كبير من الجناين في طريقنا. كان على شمالنا نادي الفروسية بالجزيرة، وعلى شمالنا دلوقتي مركز شباب الجزيرة واللي حصل له عملية تطوير، ولما تدخله مش هتصدق انك جوه مركز شباب. اصبح مركز شباب بيليق بالموقع الرهيب اللي هو موجود فيه، وبيليق ان هو لازق كده في واحد من أندية الصفوة والأندية العريقة في مصر وهو نادي الجزيرة. عايز اقول لكم ان احنا لو رجعنا بالزمن ورا لسنة 1372 كانت المنطقة هنا اسمها جزيرة حليمة، وكمان اتسمت بالجزيرة الوسطى، والاسم ده لسه موجود على واحد من شوارع الزمالك. وكان في جزيرة تانية اسمها جزيرة أروى، واتصلت الجزيرتين ببعض أروى مع حليمة، والفرنساويين لما جم مصر سموها جزيرة بولاق أو جزيرة قرطبة. احنا لسه جوه شارع الجزيرة، وموجود على شمالنا دلوقتي نادي الجزيرة الرياضي، واللي زي ما قلنا من شوية إن الشارع هنا ممكن نسميه سراي الجزيرة، واللي هنحكي عنها كمان شوية. في أرض نادي الجزيرة اللي على شمالنا كانت حديقة من حدائق السرايا الضخمة، واللي أصبح حاليا هو فندق المريوط الشامخ الجميل على أرض الجزيرة. عايز أقول لكم إن الملك فاروق عمل استراحة ليه في الزمالك عند راس الجزيرة الجنوبي، واللي بعد كده بقت مقر المجلس قيادة الثورة. الزمالك قبل ما تبقى سكن للأمراء والأغنياء والبشوات كان بيسكنوا في مناطق الأزبكية وجاردن سيتي عشان قربهم من قصر عابدين، لكن مع بدايات القرن العشرين اتنقل ناس كتير عشان يسكنوا هنا في الزمالك. كوبري أبو العيلة واللي ما بقاش موجود دلوقتي كان معمول سنة 1912 لربط جزيرة الزمالك بمنطقة بولاق أبو العيلة، المنطقة الشعبية الجميلة في القاهرة، واتعمل في عهد الخديوي عباس حلمي الثاني. لكن حاليا الزمالك مربوطة بكوبري 6 أكتوبر وكوبري 15 مايو وطرق
تانية كتير. على يمنا دلوقتي بقى فندق الماريوت، واللي كان السراي الأسطورية وهي سراي الجزيرة، القصر اللي اتبنى في عهد الخديوي إسماعيل وجاب له عشان يتبني خبراء من فرنسا وألمانيا والنمسا وإيطاليا وأسبانيا، لأن منطقة الجزيرة هنا كان الخديوي مهتم بيها جدا لما مسك الحكم. القصر ده هو اللي استقبل أهم ضيوف مراسم الاحتفال بافتتاح قناة السويس. وطبعا كانت الإمبراطورة أوجيني زوجة الإمبراطور نابليون الثالث ملك فرنسا ساعتها هي ضيفة شرف الحفلة كلها. كلنا عارفين إن الخديوي إسماعيل كان معجب بيها وبيحبها جدا. القصر ده طرازه مستوحى من الفن الإسلامي ومساحته 60 فدان، ومر بمراحل مهمة. يمكن سنة 1879 اتباع لشركة فنادق مصرية وبقى اسمه فندق الجزيرة. وبعدين خلال الحرب العالمية الأولى كان مستشفى عسكري لجنود الإنجليز، وبعدين بقى مقر لشركة المية. وبعد الحرب اتباع لعيلة أمير شامي اسمه حبيب لطف الله، وتحول القصر بعد ثورة 52 لفندق سياحي اسمه فندق عمر الخيام. وسنة 77 بقى أدارته شركة ماريوت العالمية وبقى اسمه فندق الماريوت. احنا لسه بنكمل طريقنا جوه شارع الجزيرة، ويمكن التحويدة اللي فاتت دي اللي كانت بتدخلنا على شارع حسن صبري، وبالفعل امتداد الشارع في الجزء ده بقى هو بقى شارع حسن صبري المشهور جدا جوه جزيرة الزمالك. شايفين قد ايه الزمالك جميلة، شايفين قد ايه كمية الاشجار اللي موجودة على يميننا وشمالنا، هدوء وراحة وسكينة، يعني بتحس بيهم وانت بتتمشى في شوارع الزمالك. فعلا رقي ملهوش مثيل وتاريخ وعراقة مدهشة. حكاية الزمالك بدأت سنة 1830 لما بنى هنا محمد علي قصر كبير خصصه عشان يقيم ويسترخي فيه، وحوالين القصر ده بنى عشش وأكواخ خشبية للحاشية بتوعه. وده كان السبب في تسمية المنطقة هنا بالزمالك، وهي أصلا كلمة ألبانية معناها العشش المصنوعة من الخشب أو البوص. لكن في رواية تانية بتقول إن الكلمة جاية من زهرة الزمالك واللي كانت بتنمو بشكل كبير جدا على الجزيرة. يعني أيا كانت التسمية فاحنا في منطقة جميلة وليها روح رائعة، وبيوتها وعماراتها بتحكي كتير عن زمن فات. خرجنا كده بقى على شارع ام كلثوم، هو المسمى الحالي للشارع هنا، لكن المسمى الاشهر للشارع هو شارع الجبلايه، واللي جاي من حديقه جبلايه الاسماك الشهيره هنا في الزمالك، واللي ادعوكم انكم تزوروها. مكان فعلا مميز ومختلف هتستمتعوا فيه جدا. طبعا مسمى ام كلثوم جاي من وجود فندق ام كلثوم هنا، واللي اتعمل مكان الفيلا اللي كانت عايشه فيها ام كلثوم هنا في الشارع. المطلع اللي على يمنا دلوقتي هو مطلع لكوبري 6 اكتوبر برضو، وعلى شمالنا كان نادي الجزيره الرياضي، وبعديه مباشرة نادي مركز شباب الجزيرة. شارع هنا زي ما حضراتكم شايفين شارع هادي جدا، والتمشية على النيل فيه رائعة ومميزة فعلا. ونهاية الشارع بتكون مباشرة على بداية كوبري الجلاء في اتجاهك بقى للدقي والعجوزة. طبعا لو رجعنا لورا فالشارع هنا امتداده هو شارع ابو الفدا الشهير في الزمالك، ولسه بنلف وندور ونستمتع بشوارع تاريخية وعريقة ومميزة في مصر. وما زلنا في شارع الجبلاية او شارع ام كلثوم. من العمارات المهمة في الزمالك والمعالم الشارع اللي احنا ماشيين فيه عمارة اسمها عمارة ليبون في 19 شارع الجبلاية، ارتفاعها 12 دور، وسكن فيها عدد كبير من مشاهير الفن، وتصور جواها فيلم بين السماء والأرض سنة 1960. عدينا بقى شارع البرج واللي كان على ناصيته الاتحاد المصري لكرة القدم، وبعديه مباشرة بنلاقي النادي الأهلي المصري واللي أنشئ سنة 1907. واحنا بنتمشى في الزمالك الجميلة بنفتكر كمان أحياء مصر الشعبية، وبنحس قد إيه مصر ثرية وغنية. كان دايما في كل أحياء مصر لازم تلاقي ظهير شعبي لكل الأحياء الراقية. ويمكن جزيرة الزمالك واللي كان اسمها في يوم من الأيام جزيرة بولاق، ظهير الحي هنا كان حي بولاق أبو العلا، الحي الشعبي الأصيل، وما كانش بيفرق ما بينهم إلا كوبري واحد وهو كوبري أبو العلا. ما كانش فيه حقد ولا غل ولا إحساس بالدونية، لأن في الأصل الحي الشعبي يعني شعب مصر، والحي الراقي برضه شعبي لأنه بيسكنوا نفس الشعب الطيب واللي كله اتربى على قيم وعادات وأخلاق واحدة. يا رب دايما نكون متوحدين وقريبين من بعض وبنحب بعض وقلبنا على بعض. احنا بالفعل دخلنا على شارع محمود مختار وبنلف حوالين سور النادي الأهلي المصري، والشارع ده متسمي على اسم محمود مختار التتش، وهو اللي على اسمه موجود برضو على الملعب الرئيسي للنادي. ولفينا كده وعلى شمالنا دلوقتي مستشفى المعلمين، وبعديه نادي نقابة المعلمين، وعلى يمنا دلوقتي متحف الفن المصري الحديث.
وزي ما قلت لكم كده، وبعديهم نقابة الفنانين التشكيليين. وزي ما حضراتكم شايفين احنا طالعين مرة تانية على ميدان الأوبرا، وهو الميدان اللي بدأنا منه رحلتنا النهاردة، واللي هننهي عنده بعد ما ندخل على شارع الجزيرة. مسار حلقتنا النهاردة هندخل عليه مرة تانية وهننهي عنده حلقتنا النهاردة. وزي ما حضراتكم شايفين قدامكم تمثال سعد زغلول الزعيم الوطني الكبير، واللي موجود في ميدان الأوبرا اللي بدأنا من عنده رحلتنا، اللي يعني اتمنى ان انتوا تكونوا استمتعتوا بيها وتمشيتوا معايا في شوارع رايقه وجميله وراقيه من شوارع جزيره الزمالك الجميله جدا، واللي اعتقد ان كل المصريين كانوا بيتمنوا ان هم يسكنوا في الجزيره الجميله دي وفي واحد من شوارعها الجميله، وبالذات الشارع اللي كان مسار حلقتنا النهارده واللي داخلين فيه مره تانيه. وزي ما حضراتكم شايفين قدامنا جنينه الاندلس اللي كلمتكم عنها في بدايه الرحله. اتمنى ان الرحله النهارده تكون عجبتكم. لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل سبسكرايب وتفعل زر الجرس وتعمل لايك للفيديو عشان ينتشر بشكل كبير. وشكرا ليكم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.